الله معكم أحبائي. على الحدود الشرقية لأوروبا لا شيء يبدو مختلفا، غابات، ثلوج وحياة طبيعية. لكن خلف هذا الهدوء هناك حقيقة مختلفة تماما. هذه أطول حدود بين الناتو وروسيا، وهي تتحول بسرعة إلى خط مواجهة محتمل لحرب كبرى، من فنلندا إلى بولندا، ومن ليتوانيا إلى بحر البلطيق. أوروبا أو الاتحاد الأوروبي ودول الناتو لا تستعد لسلام طويل، بل لسيناريو واحد: ماذا لو اندلعت الحرب بدون الولايات المتحدة الأمريكية؟ فنلندا، الدولة التي تتذكر الحرب. فنلندا ليست دولة عادية في الناتو كما يقولون. على حدودها مع روسيا تمتد غابات كثيفة لمسافة أكثر من 1300 كيلومتر، وهناك الحدود مغلقة منذ أعوام. لكن السبب أعمق من السياسة. فنلندا تقول أنها لا تنسى الحرب الشتوية عام 1939، حين قاتلت وحدها تقريبا ضد الاتحاد السوفيتي وخسرت أجزاء من أراضيها. اليوم عقلية فنلندا واضحة كما يقولون: إذا حدثت حرب سنكون نحن أول من يتلقى الضربة. ولهذا لديها نظام دفاع مختلف: تجنيد إجباري، مئات الآلاف من الاحتياط، وبنية دفاعية تعتمد على الشعب كله. فنلندا لا تعتمد على الناتو، بل تستخدم الناتو كتعزيز فقط. في أوروبا الشمالية يقولون: أرض لا يحبها الجيش الروسي. الجيش الفنلندي يعتمد على سلاح غير تقليدي: الأرض نفسها، غابات كثيفة، ثلوج، رؤية شبه معدومة، بيئة صعبة جدا لأي جيش متقدم من الشرق كما يقولون. فما رأيكم أنتم؟ لكن المشكلة ليست في الطبيعة فقط، بل فيما يحدث على الجانب الآخر من الحدود: أقمار صناعية تظهر تعزيزات روسية، مواقع عسكرية جديدة، وتحركات توصف بأنها استعداد طويل المدى. والرسالة واضحة: الحدود ليست هادئة كما تبدو. إذا كانت فنلندا تعتمد على الطبيعة، فبولندا تعتمد على شيء مختلف: الخرسانة والسلاح. بولندا اليوم تتحول إلى أكبر قوة عسكرية على خط المواجهة. مشروع الضخم يسمى الدرع الشرقي سبق وتحدثت عنه بعدة فيديوهات، وفكرته تحويل الحدود إلى سلسلة من التحصينات، ألغام، أنظمة مراقبة، عوائق دبابات، وطائرات مسيرة. والهدف ليس إيقاف الحرب، بل تأخيرها فقط. وفيما يتعلق بحرب المستقبل، فالحروب القادمة لن تشبه الماضي. بولندا تدرك ذلك جيدا، لهذا تطور ما يسمى جدار الطائرات المسيرة، لأن تكلفة صاروخ لإسقاط درون واحد قد تكون أعلى من قيمة الدرون نفسه. وهذه ليست حرب دبابات فقط، بل حرب اقتصاد وسرعة وتكنولوجيا. وبين بولندا وليتوانيا توجد نقطة صغيرة على الخريطة، لكنها قد تقرر مصير القارة الأوروبية كلها: ممر سوالكي. لو تم إغلاقه من روسيا وبيلاروسيا، فإن دول البلطيق ستقطع عن باقي الناتو. لهذا يوصف بأنه أخطر نقطة استراتيجية في أوروبا. أما فيما يتعلق بدول البلطيق، فالعنوان هو: لا وقت للصمود وحدها. ليتوانيا، لاتفيا، وإستونيا دول صغيرة قريبة جدا من روسيا، ولا تملك عمقا جغرافيا يسمح لها بالصمود وحدها. استراتيجيتها بسيطة: الصمود حتى يصل الناتو. ولهذا يتم بناء جدران حدودية، نشر قوات من الناتو، وتجهيز عوائق مضادة للدبابات. لكن كل هذا يعتمد على سؤال واحد: هل سيتحرك الناتو بسرعة كافية؟ هذا ما يحاول فعله الناتو من خلال التدريبات، من خلال القوانين التي يجري تغييرها في أوروبا، من خلال الاستعدادات المتواصلة على مستوى اللوجستيات، سواء في البنية التحتية للوقود، للطرقات، للجسور، أو للمرافق والمطارات والقواعد وغيرها. وهنا نصل إلى أمر هام: كل هذه الخطط الأوروبية تفترض شيئا واحدا: أن الولايات المتحدة ستكون موجودة. لكن في السنوات الأخيرة تزايد الحديث عن تقليص الوجود الأمريكي في أوروبا، مع شكوك حول التزام واشنطن الكامل بالدفاع المشترك وإعادة تقييم استراتيجية الناتو. وهنا يظهر السؤال الحقيقي: هل تستطيع هذه الدول الدفاع عن نفسها وحدها؟ أوروبا الشرقية اليوم بعض دولها لا تبني دفاعات من أجل حرب قادمة فقط،
بل من أجل احتمال واحد أنها قد تكون وحدها في الساعات الأولى من أي صراع، من فنلندا إلى بولندا، من الغابات إلى التحصينات، ومن الدبابات إلى الدرون. المشهد واضح، الناتو لا ينهار لكنه يتغير. والسؤال الذي ربما قد لا يطرحه البعض أو لا يجرؤ الأحد على إجابته: هل هذا التغيير كاف لردع روسيا؟ بعض الدول تفترض ذلك، البعض الآخر يقول لسنا بحاجة لحرب مع روسيا، والبعض الآخر يقول ربما لا. لا أحد يعلم. فما رأيكم أنتم أحبائي؟ أتمنى من حضرتكم كتابة آرائكم في التعليقات، وشكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.